بما انه توم القديش مو هون خليني اطلع اتمشى شوي. يفضح عرضك يا توم الكلب، رح يخرع علينا يخرب بيته اجا. اي والله لافضح عرضك، لاطيلك يا عرضة، عم بستناك لتطلع. إيه خليك لاطيني يا غبي، رح احط برجلك زميرتين تبع بياع المازوت، خلي الكلب يفضح عرضك على المزبوط. ليكو طلع. Hi baby توم، هات بوسه. هيك الواطي مو خايف مني؟ اي والله لا افضح عرضك. اخش حط لي زميره برجلي. يفضح عرضه توم الغبي لاحقني، يلا تعال فيق الكلب. الحمد لله اني بعرف امشي على ايدي. يفضح عرضه عم يمشي على ايديه. تعال ما راح اضربك، تعال. خلص رح استناك، تعال. لك ما راح اضربك، عم اقول لك يفضح عرضك يا جيري. لعمى شو هالصوت اللي عم يطلع؟ شوفي بياع مازوت عم يمرق من هون، كأنه وراي الصوت. ليكك كشفتك. لعمى هاد دنب توم، شو فايت بطيزي هاد؟ لا مو بطيزي، هذا قاعد فوقي اخو الشر. تعال هون، شلاح الزميرات الولد نايم. لك والله ما دخلني، هاد جيري ابن الحرام لبسني اياهم. امسك هي، خذ الثانية زكاتها، بس لحطهم على جنب حتى ما يفيق الولد. والله اختك لن.